ازيكم؟ النهارده الخميس 26/11 والفيديو النهارده هيكون study with me او ذاكروا معايا روتين المذاكره، وللدقه مراجعه الامتحانات علشان عندي امتحانات كبيره الاسبوع ده. في حاجه بقى، انا بقالي مثلا اكتر من اسبوع، يعني ممكن 8 9 ايام كده، عارفين لما تبقوا بره المود خالص ان انا مش قادره اذاكر، ما بعملش اي حاجه في اليوم، قضيتها بقى افلام ومسلسلات وكده، والمهم كان اسبوع جميل واستمتعت بحياتي جدا فيه. فدلوقتي انا اتزنقت جدا لان انا عندي بكره امتحان ماس كبير جدا على فرع كامل، ومش يعني مش مراجعه بقى لي كتير، دروس بقى لي فتره واخداها، بس الماس انا كنت مذاكراه شويه قبلها. المشكله التانية ان انا عندي امتحان كبير على شابتر 1 في البيولوجي، اللي هو كميته كبيرة جدًا ومليان بجد بهبل، وأنا الحمد لله ما ذاكرتش ولا مرّة من أول السنة قعدت ذاكرت، يعني أنا كان آخري باشوف الحصة وممكن أقعد أمشّي حالي كده في الhomework شوية وخلاص، إنما ما فيهوش صفحة واحدة الchapter ده أقدر أقول إن أنا مذاكراها أو جاهزة أمتحن فيها، والامتحان بعد بُكرة، فأنا الحمد لله نجحت إن أنا أستمتع بالأسبوع اللي فات وأزنق نفسي جدًا في الامتحانات دي، فقُلت يمكن لو صوّرت هاتشجّع شوية، وهاحاول أدخل النهارده في الmood لإن أنا فعلًا بقى لي فترة مش في mood أي حاجة خالص، ما باعملش أي حاجة في حياتي، فمحتاجة أنجز النهارده. أنا ما عنديش option على فكرة، يعني أنا أساسًا عندي النهارده بالليل امتحان في الmaths بس على فرع تاني، بس هو امتحان صغير فأنا مش هاعتبره موجود أصلًا. الحاجات اللي عندي النهارده هي هنكتب دلوقتي to do list علشان أنا أكيد هانسى حاجات وأنا دلوقتي باتكلم، بس الأساسيات أوي، إن أنا لازم أذاكر chapter 1 biology على الأقل أخلّص مثلًا نُصّه، على الأقل، لإن بُكرة احتمال أكون برّه البيت، مش عارفة لسه، فلازم يخلص، وإن أنا أراجع الmaths وأحل شوية على الحاجات اللي هامتحن فيها، وعايزة برضه أشوف حصة الmaths المستر نزّل النهارده حصة محتاجة أشوفها، هي مش على اللي أنا هاخده بُكرة، مش الامتحان بتاع بُكرة، ودي مشكلة، بس لازم تتشاف لإن أنا ما ينفعش أأجل الحصص الmaths أوي أمّا باكسل بعد كده أشوفها. وبرضه طبعًا أنتم عارفين إن يوم الخميس أنا باشوف حصة الbiology في العادي، آآ كنت هاقول مش هاشوفها علشان أراجع، بس من ناحية تانية الحصة أصلًا عبارة عن revision على اللي أنا هامتحن عليه، فممكن أشوف كل شوية report أو كده، فدي أهم الحاجات اللي لازم تخلص النهارده، فما عدا الحصص، يعني الحصص أنا بجد مش ضاغطة نفسي في حتة إن أنا لازم أخلّصهم النهارده دي، مش عارفة هاعمل إيه، بس يعني هنشوف. زي ما أنتم شايفين أنا دلوقتي كل حاجة محطوطة قدّامي، يعني دي حاجة الbiology كلّها ودي حاجة الmaths كلّها، فغالبًا على أساس هاقرر هابدأ بإيه، هاشيل حاجة منهم علشان إيه، أنا كده هاتعقد لو شُفت المنظر ده أكتر من كده. أنا هاحط الto do list بتاعة النهارده على أساس الدروس، مش هاكتب chapter 1 مرّة واحدة عشان فعلًا يعني مش عايزة كده، عايزة أقسّم الدنيا شوية عشان ما اتعقدش، ف هاقسّم على أساس الدروس، يعني هاحط الأساسيات إن أنا مثلًا لازم أشوف النهارده على الأقل درسين أذاكرهم يعني. عندي مشكلة إن أنا متقسّمة عندي كل الnotes اللي كنت باخدها في الحصص والحاجات دي نُصّها في كتاب المعاصر والنُص التاني في الملزمة، فممكن أجيب ورقة ألِم فيها المعلومات المهمة تبقى في حتّة واحدة، مش عارفة أنا مش العادي إن أنا باعمل كده، بس لمّا يبقى ورايا يعني بتبقى الحاجات متوزّعة في حاجات كتير باحب أعمل كده، فلسه مش عارفة بس ممكن يعني. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up. كده الدرس الأول خلص. تجربة إن أنا أكتب في الورق، هو أنا في الورق هنا يعني حاولت ألخّص شوية الدرس، من ناحية هو كان درس سهل فكويس إن أنا لمّيته في حتّة واحدة بدل ما أضطر أرجع له كل شوية، بس غالبًا قررت مش هاعيدها تاني أبدًا لإنها خدت وقت زيادة عن اللزوم، ما كانش الدرس أصلًا ياخد 10 دقايق، قعدت فيه مثلًا نُص ساعة، أكتر من نُص ساعة بس علشان كنت قاعدة باكتب، فمش حاجة بالنسبة لي كانت كويسة خالص، فغالبًا مش هاعملها تاني أبدًا. كده الدرس الأول السهل خلص وهادخل في الدرس التاني اللي أنا فعلًا ما باحبوش، أصلًا الدرس اللي فات كان أول درس بقى في المنهج وكده، فكنت مذاكراه يعني إلى حدٍ ما.
مش محلول فيه طبعا ولا حرف ولا اي حاجة. فهبدأ في الدرس التاني دلوقتي. الأسئلة فعلا ما بتخلصش وداخلة في ساعة ونص قاعدة متواصل، فغالبا هسيب دلوقتي بقى. فعلا خلاص بقى فصلت، وعمالة احاول اركز واقول ناقص 13 سؤال وكده، بس سرحت خالص ومش عارفة اركز اطلاقا. فغالبا كده هسيب دول واقوم اعمل اي حاجة تانية، اخد ريست يعني، وبعدين ممكن ارجع لهم اخلصهم وبعدين ابدأ في الماس بقى، يعني خلاص 13 سؤال المتبقين وابدأ في الماس. بصوا انا كده بقالي ساعة وشوية واخدة ريست، ودلوقتي هقعد اكمل الكام سؤال المتبقيين هنا وبعدين ابدأ في حصة الماس. انا مش هبقى قاعدة بتفرج عليها، انا هبقى مشغلاها جنبي كده وانا عمالة الف، علشان ما بحتاجش اكتب غير حاجات بسيطة قوي كل فين وفين، فبقوم اجيب اي ورقة اكتب فيها عادي. بس فغالبا مش هعرف اصور لكم قوي اساسا ان انا هشوفها على الموبايل، فمش عارفة. بس يعني عامة انا دلوقتي هحل الاسئلة دي، والساعة دلوقتي 4:30 عامة، وبعدين نبدأ في شوية في حصة الماس، واكيد هيجي الغدا في النص فهتغدى وبعدين بقى ارجع احل في الماس شوية علشان امتحان بكرة. بس هحاول ابدا قبل ما احل الامتحان بكرة اكون خلصت حصة النهاردة، عشان عندي النهاردة امتحان بالليل على الحصة بتاعت اللي هي المفروض تتشاف دي، فلازم اخلصها. من الحاجات اللي قلت ان انا هعملها كلت، وشفت ربع ساعة من حصة الماس، بس بجد ما كنتش قادرة بقى، اللي هو انا زهقانة وكده، فقعدت اخدت ريست طويل، يعني هو كده الريست واضح جدا مطول مني. انا في العادي الريست بتاعتي بتبقى بالساعات عادي يعني، بس الفكرة ان النهاردة في حاجات كتير. بس عامة دلوقتي دلوقتي المفروض هقوم احل شوية ماس، وابقى ممكن ابقى مشغلة جنبي الحصة كده كده، انا خلاص شفت الشرح ناقص المستر بيحل. مش عارفة، بس انا ستيل اوت اوف مود شوية، فممكن اقعد اكمل لعب شوية، نص ساعة ساعة كمان، واعمل قهوة او حاجة، وبعدين ابدأ اراجع الامتحان بكرة بقى اللي هو الماس. او هحل مش هراجع، هو الماس اصلا حل. طيب يا جماعة، طبعا بعد كل الدلع ده هقعد بقى هبدأ في الماس. الساعة دلوقتي وايه انا فعلا مش عارفة اقرأ الساعة. 7:45، الساعة دلوقتي 7:45 بالظبط. فهقعد احل شوية على اللي المفروض همتحن فيه. بص، انا همتحن على ايه؟ انا همتحن على دول كلهم، والمستر بيقول ممكن يجيب من دول، يعني مش عارفين لسه، بس هنشوف.